أسعد الله أوقاتكم كل خير. اليوم عندي سالفة للشاعر الكبير والمرحوم مساعد ربيع الرشيدي، الله يرحمه ويسكنها الجنة. أبو فيصل، أبو فيصل الله يرحمه، من أخوي الأمير متعب بن عبد الله بن عبد العزيز آل سعود، الله يطول في عمره. يوم توفى مساعد الله يرحمه، هو تكفل الأمير متعب بن عبد الله بن عبد العزيز آل سعود بسداد الديون الشاعر الكبير مساعد الله يرحمه ويسكنها الجنة. وكان دائما يجي في قصره ويروح معه ويجي معه، لأنه مساعد في العصر الوطني، وكان الأمير متعب الله يطول في عمره وزير الحرس الوطني، وكان ضابط، كان فريق في الحرس الوطني، ثم عقبه صار وزير الحرس الوطني. ومرة الأمير متعب الله يطول في عمره سافر علاج بالخارج، ومساعد يجي قصر الأمير متعب، ويوم يشوف الأمير متعب علاج في الخارج هو يتذكر الأمير متعب الله يطول في عمره ويرحم مساعد ربيع. يقصد عاد هذا قريحته، يقول يا شيخ عقبك تسن محدن هنية، وانا ورب البيت سني لحالي، واللي رفع قدرك مكان الثريا، انك قبل غالي وهالحين غالي، بظلال قصرك لو تغيب التفيا، يدوم عزك يا وريث الظلال. يا امير يا نعم الطرا والطرية، فالناس طيب وطيب متعب خيالي، متعب حفيد اللي على الحكم عيا، ولد الشجاع اللي يروم المعالي، قبل امدحك ما ادحك ربي بلي، دين ووقار وهامتن ما تبالي، ما غير اطرب خاطري هالسويه، لعلي استرضيك تن وسط بالي. وسلامتكم.